صدرك وداسك ما شاف من وجهك يشع نور القداسة. لو يبغي يمحي الدين ويهدد أساسه، لو قصده يفجع فاطمة في ذبحة حسين يا حسين، ذاك اللي مسك راسك وجره ونحرك يا حزب السيف برا بعد برا، مدري يريد بذبحتك يذبح الزهرة دع قلب زينب وهي تنظرك يا حسين يا حسين، ذاك اللي رفع راسك على الرماح وخلاك جثة موذرة تذريها الرياح، بدري سمع صوت النبي بوسط السماء صاح، شنو صاح؟ يا حسن يا حدار يا زهرة ذبحة وحسن، شالوا ابن عشال البقيع شبون واسباع، حاطت النسوة بروضة وكسرت الأضلاع، البتول باطن القاع تنادي يا خلق الله اشتعل قلبي بسعيره، تشفو لحد عني ابطلع على ابني اليوم، قطعوا جبدي مثل جبد بحر الاسم، وانا يا شيعه عزى جده المظلوم، أبجي على اللي بكربلة جثة عثيرة، لحد بقبر وقابلة ابنة يواري، مد بقبر وصاحب عياله وموالي، لما نقضوا كلهم من فراق بواجب، قام ابنه الصادق لحد على شفيرة، يلحد ابوه بحفرته ومن القلب لا ولا شاف طعنه بجثته ولا شاف ضربة بالجسد ولا شلع نشا، ما شاف من الخيل أضلاع كثير، لكن يا ساعد الله قلب أبو محمد السجاد من عادي حد والده ويدفن الأجساد، 70 جثة اللي دفنها كل وولاد، وقبور ناس وناس حطهم بالحفير، شيخ العشيرة بارية جثة بنهرون، ومدوا على صدر الطفل مخمود للفاس، وجنب الشريعة لحن جنازة العباس، والأكبر إخوان بقبر شيخ العشيرة